عزيزي يا صاحب الظل الطويل، أيقنت اليوم أنك لن تعود أبدا. أيقنت أنه حري بهذا الأمل أن ينتهي. لقد أخذ مني هذا اليقين شهورا طوالا من التعب والإرهاق والتوقع والألم. أخذ مني دقات كثيرة ودموعا أكثر. أخذ مني بريقا كنت تحبه في عيني. سلب شيئا عزيزا، سلب الأمل. ساوى عندي الأمل بالألم. صرت أنظر لليأس وأعلم رفاقي أن الأمل مفتاح كل الآلام. يقال إن أولى خطوات الشفاء أن يصافح المريض جرحا، وها قد فعلت. سيندمل الآن جرح غرسته في قلب أحبك، سيندمل يوماً.